إن الله بصير بالعباد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن محمدًا رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم تسليما. أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا ولي الله. أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا حجة الله. صلوات الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي
على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وسلم.